السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيبتي أعزائي الكرام داخل المغرب وخارج المغرب. تنشكر الناس ديال الجالية اللي هما متبعيني بزاف وتيصيفطوا لي كومونتير يساندوني، وحتى الناس اللي داخل المغرب. علاش نشكر الناس ديال الجاليه؟ لحقاش لقيتهم بزاف بزاف مدعميني وتيشكروا الوصفات ديالي. اليوم جيتكم بواحد الكيكه اللي هي زوينه، غير تطيب غير فوق البوطه، يعني ماشي بالضروره ديريها في الفران. وغنبداو على بركه الله. كما تلاحظوا معنا هنايا نص كاس ديال الحليب، كاس ونص ديال الدقيق، ونص كاس ديال سنيده وبيضه، يعني ما كايناش الزيت، خماره وكاينه فانيلا وعاد الكاكاو. وغادي نبداو على بركه الله. غادي نوضعوا البيضه نخلطوها مزيان، عفوا نخلطوها مزيان ونضيفوا لها الحليب وسنيده ونخلطوا الخليط مزيان. عاد غادي نبداو بوضع الدقيق من بعد ما تجانس الخليط بعضياته. غادي نزيد الدقيق غنزيدو غير بشويه بشويه. يمكن لكم ديروا الضراب. بعد ما غادي نديروا الدقيق ديالنا كله، غادي نضيفوا واحد الفانيلا وعاد الخماره، غنزيدوا الدقيق ديالنا. بعد ما نخلط الخليط ديالي ويتجانس ويعطيني هذا الشكل هذا، خديت واحد 2 معالق من هذا الخليط ديالي اللي خلطت في الاول، وانا درتو هنايا في هاد الزلافه، ودرت عليه الكاكاو وخلطته مزيان. من بعد ما خلطته شديت المقله ديالتي، درت ليها الزبده مزيان، ودابا غادي ندردر على الدقيق. غادي ندير الدقيق كما تندير في الطاوه اللي هي ديال الفران. سمحوا لي انا تندير لها هكا حتى تندورها على المقله ديالي كامله. خويت الكيكه ديالتي في المقله، غادي نوضع هذاك النص اللي انا درت، قسمت ونحاول نجيبه في الوسط بحال هكا باش يعطيني واحد الشكل اللي هو زوين. انا غنوريكم كيفاش الزواقه. بعد ما خويت الخليط الاسود، غادي نشد الموس وغادي نبقى نجرب بحال هكا تندير اقطار باش يجيني داكشي متوازي. شد التوازن ديالي في الموس. بعد ما حصلت على هذا الشكل هذا، غادي ندير عاوتاني العكس ديال ندير هكا، يعني غادي نجر لداخل هكا. غير انا فاش
الطنجر هكا. خصني نقي الموس ديالي نمسحو هكا باش ما يوسخش ليا هكا. تنحصل على هذا الشكل هذا الشكل النهائي، يعني زوين بزاف. ودابا غادي نديرها على نار مهيله لمده 15 دقيقه، لحقاش عندي انا المقله ثقيله شويه، وبالنسبه للناس اللي عندهم مقله خفيفه بحال الشكل ديال البغرير يديروها غير 10 دقائق. هنا درتها على واحد النار اللي هي مهيله بزاف، وغطيتها بغطايه ديال الكاسرونه او كوكوط او شي حاجه. ومن بعد ملي غادي طيب غادي نوريكم الشكل النهائي ديالها. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالتنا كما تشوفوا فيها بحال هكا. تحمرات من الجهه التحتانيه، من بعد وانا نقلبها في المقله من قلبتها يتحمر على هذه الجهه هذه. وها نتوما كما تشوفوا هذا هو الشكل ديالها، وتجي بحال مخرقه واحد شويه بحال الشكل ديال البغرير. ها نتوما تجي شويه مخرقه بحال الشكل ديال المغرب، والمذاق ديالها جد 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 هائل واعر صراحه. مذاقها زوين بزاف، وتنتمنىكم البنات تجربوها. راه انا متاكده مليون في المية بانها غادي تعجبكم وغادي تسطاو عليها وما غاديش تبقاو تستغناو عليها. لحقاش الا جا عندك الضيف تقدري ديريها في 15 دقيقه، يعني ما غاديش ماشي ما غاديش تاخذ ديك الوقت بزاف. يعني هي ديك الهضره فاش غتجلسي مع الضيف ديالك وتعطيه الوقت ديالو، هذه يعني يمكن لك توجدي هذه الكيكه ديالك. ونهاركم مبروك البنات، وتنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله في الحياه ديالكم. الى اللقاء، السلام عليكم وتهلاو ليا فراسكم. وتنسلم على الناس ديال الجاليه بزاف بزاف اللي بغاوني نسلم عليهم وانا سلمت عليهم. والسلام عليكم.